جنت صغير ارد من وقت مثل الطير، متعبني اللعب وهدومي مجرورة. صافرت الاذان من اردرد للبيت، اذكر والايام ببالي محفورة. وكانت عندنا صورة صغيرة وسط البيت، فلت بسمارها وجامتها مكسورة. طاحت واهلي كلها استغفر الله تصيح، كان طيحت خبز هيج اهلي مذعورة. وقمنا بساعة لها ونكتناها بساعة ولزقناها بتمر ما بقت مشمورة. صورة المن قبل ما عرفه هو منين، قرايب لو عرف ما مفتهم دوره. ما عرفه منو بس لابس اخضر كان، وعليه رسمة ضوء وكان القصد نوره. وحدر من عنده سيف وشاك زيجة السيف، وكو يمه اسد وكتابه مشرورة. اهلش قد لي يندرون وقت الضيج، من اريد انجح قمت انذر لنذوره. حتى اذكر قبل من ردنا مرة نشيل، اول ما قمت رحت اشلع الصورة. ومنهدها وحب علي هو اللي يطب ويا النفس لكن يظل جوه. منهدها وحب علي جريته وشبك بيه مثل الحاجته وماخذها بالقوة. يا اول صور كنت اشتريها صغار واخليهن قبال شقد صور حلوة. اذكر وبظهرهن ورق اصفر كان، اذكر وبظهرهن ورق اصفر كان، ما اذبنا وحسن بيه يسوى.